السلام عليكم ورحمة الله. برحب بكل اللي بيشوفني ويتابعني على قناة حياة أسماء. النهاردة هنعمل فيديو حلو قوي عن الأسعار بتاعة الفراخ كلها بأنواعها، والبط كمان بأنواعه. دي الطيور الكبيرة يا جماعة. ايه الاسعار في المحلات والاسواق؟ طبعا عايزه اقول لكم الاسعار يعني مفاجاه. يا ريت قبل ما تشوفوا الفيديو تعملوا لايك، اللي ما اشتركش في القناه يعمل لي اشتراك، فعل الجرس عشان يوصلوا كل جديد انا بعمله. هنبتدي اول حاجه طبعا بالفراخ البيضه. دايما بقول بنبتدي بالفراخ البيضه لان هي دايما مطلوبه بكثره، ودايما يعني ستات البيوت بيحبوا يربوها ويدخلوها، فدايما ببتدي بيها. هنقول الفراخ البيضة طبعا الكيلو فيه عامل 29 جنيه. الاسعار غالية جدا يعني بجد. يلاقي الاسعار ما هياش رخيصة ولا حاجة، لا الاسعار مرتفعة جدا. الفراخ البيضة كيلو عامل 29 جنيه. هنروح للي وراها الفراخ الساسو او الفراخ الحمراء، الكيلو عامل 37 جنيه. يبقى البيضة ب29 والحمراء الكيلو فيه ب37 جنيه. طبعا واضح ان الاسعار غالية جدا. هنروح للفراخ البلدي. دايما بقول انها متربعه على عرش الاسعار. الفراخ البلدي، الفراخ البلدي كيلو فيها ب42 جنيه كيلو. هنروح للبط السوداني. السوداني زي ما هو محتفظ طبعا بالاسعار بتاعته، الكيلو ب45 جنيه، فهو ما زال محتفظ بالسعر بتاعه. يبقى السوداني ب45 جنيه. والمسكوفي يا جماعة دايما بقول ان هو مصاحب السوداني، يعني المسكوفي السوداني ب45 يبقى على طول المسكوفي ب45 جنيه. هنروح للبغالي، وده سعر النهاردة، الاسعار بتاعت النهاردة. هنروح للبغالي الكيلو ب40 جنيه، كيلو في البغالي ب40 جنيه. وانا كنت بقول عملية البيع والشراء دي عملية اجتهادية. بمعنى ايه؟ يعني التجارة نصها شطارة، نصها شطارة. يعني البغالي ب40 جنيه، لو عرفت تبيعيه بواحد ب40 ماشي، لو عرفت تبيعيه ب40 ماشي. فهي التجارة نصها شطارة. هنروح للبط الفرنساوي. وطبعا المفاجأة في اسعار البط الفرنساوي النهارده. فالبط الفرنساوي هو اللي مفاجئنا. دايما الاول كنت بقول يا جماعة هنبيعها بالبطة مش هنوزنها. ابتدينا نوزن البطة ونبيع الكيلو ب23 جنيه. النهارده الاسعار بتاعته مرتفعة جدا. ده يدل على ان البط الفرنساوي مطلوب، ومطلوب بكثرة، وموجود في المحلات وموجود في الاسواق للاكل، جاهز للاكل. يعني هتاخدي البط دوبك ايه تطبخيه على طول. فالبط الفرنساوي الكيلو فيه عامل 35 جنيه، 35 جنيه، وده طبعا مفاجأة. السعر لسه سعر النهارده في البط الفرنساوي. ده كان الفيديو بتاع النهارده. يا رب اكون اتوفقت وعملت وقلت حاجه مفيده الكل يستفيد منها. ما تنسونيش اللي ما عملش اشتراك في القناه يعمل لي اشتراك، يعمل لايك، فعل الجرس. كانت معاكم اسماء من حياه اسماء. اشوفكم الف خير. نمشي بها في